في طريقه يبتعد محمد المولهي وهو سائق تاكسي عن المناطق الشعبية لتردي وضع الطرقات فيها، ولا يسلم من حفر وهزات تكلفة ثلث دخله عند الميكانيكي لصيانة أو إصلاح عطب في السيارة، زيادة عن أداة وضرائب مالية يدفعها محمد للدولة شهريا ولا يراها تتجسد واقعيا في الخدمات العمومية والبنية التحتية وطرقات باتت تكلف محمد المولهي الكثير. بالنسبة للميكانيك معناها نهار كامل احنا نبدلوا، هاي عجله، هاي roulement، هاي كعبه silentbloc، هاي كعبه rotule، هاي كعبه tige، معناها ولينا عاملين conventionné احنا مع ال mécanicien، نهار كامل احنا الكرهبة في ال mécanicien، تخدم معناها 3 4 سوايع تسمع التكتيك، تدخل شنو اللي فما، تهز الكرهبة، هاي عندك كعبه roulement، هاي كعبه segment، علاش؟ خاطر البنية التحتية حمو الكل هاك تشوف تهرب من حفره تجي في روقاره، تجي في حفره ما اكبر منها، وساعات جيت مادام فما dépenses، مادام فما مصروف وما فماش مدخول. شنو المدخول اللي فما؟ المدخول اللي فما انت قاعد تقسم فيه مع الدولة، الدولة قاعد تاخذ في التاكسوات لكن مش قاعد تعمل في واجبها، ما فماش واجب، ما فماش حتى واجب. شوف الكياسات، شوف معناها حاجة. ومن الطرقات إلى قلب الأحياء الشعبية وأسواق قصديرية لم يجد عمالها وسكانها طريقا لتنظيمها رغم الأداء البلدي الذي يدفعه كل التجار، فلا السلطة المحلية غيرت من واقع هذا السوق العشوائي منذ عقود من الزمان، ولا الانتخابات البلدية حسب سكان حي الزهروني ستبدل واقعهم المرير. وتحسين المنطقة من ناحية النظافة ومن ناحية كل شيء، معناها اللي هي تهم المواطن وتهم الناس. الانتصاب هذا الفوضوي ماذا بينا يتنحى ويكون في موقع أحسن، لأن المساحة عندنا لهنا ينجموا هم يقسموها وتكون منظمة خير من اللي كانت قبل، خير من اللي كانت فوضى وفي انتصاب في وسط كياس وفي وسط واحد على جنب، وواحد قربج، وواحد كذا قزادر، وواحد شوالق، تكون منظمة. تداخل فيها الامور هذيك، انا حتى داخل باش ننتخبوه ولا ما ننتخبوهش كيف كيف، كلهم كيف كيف، فهمت؟ الكل توعد وما ثماش، ثم كذب، ثم جوع، ثم فقر ناس. جو باش نخدموا هنا وننظفوا نحن، حتى البلدية ما تنظفش ولا ما ثم، يقول لك نحن ننظفوا وحدنا، هي هذوما الكل نهزوهم نحن نطيشوهم في الزبله ونعيطوا لهم باش يهزوا لنا الزبله، هم قاعدين يخدموا في الشتاء هذيك ولا قلت لك كما قال لك المال هنا سيئه على الاخر. ناشطون في المجتمع المدني ومنهم الشاب شكري الجريء رفض الترشح في الانتخابات البلدية بسبب الثقة المنعدمة بين غالبية من التونسيين والعمل السياسي وبرامج ووعود سابقة لم تتحقق حسب قوله، أهمها وأولها وعلى مستوى المحليات تنظيف شوارع البلاد ورفع المصبات العشوائية للفضلات عن وسط المدن والمناطق السكنية. أجدر أن المجتمع المدني هو اللي معناه يكون حاضر بكثافة كبيرة في الانتخابات البلدية، خاطر هو اللي يعرف المشاكل الداخلية ومشاكل البلديات ومشاكل الاجتماعية، لكن نشوف فما عزوف كبير خاصة من الكفاءات، والشيء هذا هو معناه اللي خلى العزوف. ممكن السياسة دخلت السياسة على الخط والأحزاب، معناها تو قليل باش تلقى قائمة مستقلة، معناها نحكوا الواقع، معناها تو قليل ياسر باش تلقى قائمة مستقلة، نسبة قليلة مع حظوظها ضعيف برشا حكم الخضم السياسي والتجاذبات السياسية، معناها برشا عباد داخلة في قائمات مستقلة لكن عندها انتماء سياسي. محليات بأعباء قديمة وبلديات ينتظر منها التونسيون الكثير على مستوى التنفيذ والاستجابة لمشاغلهم اليومية، وانتخابات لا تبدو أنها قد جلبت اهتمام الشارع التونسي. مردود بلدي لا يستجيب لآمال وتطلعات غالبية التونسيين، وخدمات وبنية تحتية لم تتحسن منذ زمان، واقع قد يدفع جانبا كبيرا من التونسيين للعزوف عن الانخراط والمشاركة في الانتخابات البلدية. من العاصمة التونسية، جلال موانع لليوم على الحرة.